السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم أعزائي التلاميذ في فيديو جديد خاص بتصحيح امتحان الموحد الوطني لسنة 2017 مادة المحاسبة. كيف ما شفنا في الفيديوهات الفايتة كنا خدمنا لي زامورتيسمون وخدمنا لي بروفيزيون الخاصين بلي تي في بي والخاصين بستوك. في هاد لا فيديو غنحاولو اننا نخدمو البروفيزيون الخاصة بلي كريونس كليون. عفاكم ردوا معايا البال، خذوا ورقة وستيلو وحاولوا انكم تخدموا معايا لان هاد الفقرة مهمة جدا بالنسبة لي بروفيزيون. بداو على بركة الله. لي كريونس كليون عطاونا واحد سيتوياسيون افون انفونتير. يعني شنو افون انفونتير؟ كتعني انني هاد لي مونطون اللي عندي كاملين راهم خاصين بالسنه اللي فايته، يعني ما عندهم حتى علاقه بهاد السنه، حيت افون انفونتير باقي ما درتش لانفونتير ديال هاد السنه باش نحط لي مونطون جداد. دونك نردو البال بالنسبه لهاد المساله هادي. عطاوني اكستري دو بالانس، عطاوني واحد البالانس افون انفونتير ديال 2016 فيه بعض المعطيات اللي هما لي كليون دوتو et litigieux ou les provisions pour dépréciation des clients et comptes rattachés. Donc clients 102 000, clients douteux et litigieux 33 600. All provision اللي عندي هي 13 100. عطاوني des observations. شنو قالوا لي؟ ان سفيان راه عنده 60,000 درهم تي تي سي كليان، يعني كنتسالوه 60,000 درهم تي تي سي، وجلال كنتسالوه 42,000 درهم تي تي سي. اما بالنسبه لي سليم راه دوتو عفوا هو اللي عندنا دوتو تي تي سي سور لو كليون سليم. هاد الكريونس دوتو راه هو خاص بسالي. فوالا. عطاوني عاوتاني دي دوني دو لانفونتير. قالنا l'entreprise considère le client Soufiane totalement insolvable. يعني سفيان دالينا فلوسنا insolvable، ما غاديش يخلصنا. عاوتاني قالنا penser récupérer 80% de la créance sur le client جلال. يعني هاد جلال غادي ناخدو من عنده نريكوبيريو 80% ديال لا كريونس، يعني باقا واحد البروفيزيون ديال 20%، يعني احتمال انه يدي لينا 20%. مزيان. قالك عاوتاني استيم لا بروفيزيون à 45% de la créance sur le client سليم. يعني هاد الكليون سليم في 2016 راه ولينا من بعد ما كنا دايرينو غيدي لينا 33,600 دو تو بها، دونك غيدي لينا غير 45,000 درهم من لا كريونس اللي عندنا ديالو اللي كنتسالو. دونك شنو غادي نديرو في هاد الحالة؟ نشوفو الأسئلة ديالنا. السؤال شنو كيقول؟ دونك هادي هي الأسئلة الخاصة. قال كومبليتي ليطا دي كريونس كليون باج 5. فوالا باج 4 انكس 5. هذا هو الانكس ديالي. انا درت واحد بحالو هنا في الاكسل، هو هذا. دونك غادي نحاولو نعمروه مجموعين. عفاكم ديروا ورقه وستيلو وعمروه ورجعوا تصحيح، وقفوا لا فيديو ورجعوا تصحيح. دونك كريونس اور تاكس ديال 31/12/2016. ريغلومون انا شنو عندي؟ ما عندي حتى ريغلومون. فوالا
دونك ما علينا، غادي نحيدو هاد الكولون. دونك هذا هو لو طابلو اللي بقى عندي. دونك نجيو نعمرو لو طابلو ديالنا. نمشيو ضروري باش نعمروه خصنا المعطيات تكون الامام ديالنا. فوالا هنا كليون، شنو عطاونا في لي كليون؟ هما سفيان وجلال وسليم. سفيان، جلال et Salim. Créance hors taxe au 31/12/2016. شحال كنتسالوه hors taxe، يعني طالبين منا hors taxe. رجع المعطيات ديالي اللي عطاونا. جلال سفيان كنا كنتسالوه 60,000 تي تي سي. دونك hors taxe شناهي؟ هي ديك 60,000، هي ديك 60,000 ديفيزي على 1,2. كنعرفو القاعدة ديالنا شحال كتعطينا؟ هي 50,000. دونك كنتسالوه 50,000. جلال تا هو أوغ تاكس، شحال كنتسالوه؟ كنتسالوه 42,000 divisé 1,2، لأن التبعية عندنا هي 20%. متفقين؟ شحال كيساوي؟ كنتسالوه 35,000 درهم. أما سليم كنتسالوه 33,600 حتى هي، لأن بالنا تي تي سي حتى هي ديفيزي 1,2، 28,000. دونك هادو كنتسالهم 50,000، 35,000 و 28,000 اور تاكس. حيت ملي كنبغي نديكلاري بروفيزيون كنديكلاريها اور تاكس، كنديكلاريش بالتبعية، التبعية ديال الدولة. أنا كنديكلاري داكشي اللي داليا أنا. متفقين؟ دونك بروفيزيون ديال 2015، شنو هي اللي كانت بروفيزيون ديال 2015؟ كانت عندي 13,100، هي اللي كانت ديال 13,100. شكون هو اللي داليا 13,100؟ راه هو سليم. علاش هو سليم؟ لأن السليم هو اللي كان في 2015 هو اللي كان ديكلاري دو تو. أما سفيان وجلال ما كناش شاكين فيهم، كانوا دي كليون اوردينير، ما شاكين فيهم ما والو. شكون اللي شاكين فيه؟ اللي حاطينو مكلاسينو كليون دو تو هو سليم، وبالتالي داك البروفيزيون اللي مديكلاريا راه مديكلاريا على سليم. دونك 13,100 على سليم. متفقين؟ فوالا. دابا غنعمرو 2016. بالنسبه ل 2015 ما عندنا حتى شي حاجه ضد سفيان، ما عندنا حتى شي حاجه ضد جلال، عندنا غير ضد سليم، ولا هو اللي كان عندنا دو تو. دونك نجيو للمعطيات نقراوها. L'entreprise considère le client Soufiane totalement insolvable. يعني client Soufiane totalement insolvable، ما غيخلصناش. دونك ما غيخلصناش. واش غنديكلاريو ليه بروفيزيون؟ لا. علاش؟ لأن البروفيزيون هي بيرت بروبابل، من المحتمل أنه يدي لينا. ولكن هنا راه انسولفابل، توتالمون انسولفابل، يعني ماشي احتمال يدي لينا، راه فعلا دا لينا الفلوس. وبالتالي ما غنديروه لا في بروفيزيون لا في لاجوستمون لا والو، ديريكتومون غنديرو كريونس اي ريكوفرابل ديال سفيان بشحال؟ بالمونطون اللي عندي هنايا، بهذا المونطون اللي كان عندي اللي هو 50,000 درهم، تا 50,000 درهم. متفقين؟
جلال شنو قال لنا على جلال؟ قال لك بونس ريكوبيري 80% دو لا كريونس سور لو كليون جلال. يعني جلال احتمال اننا نردو 80%، وبالتالي غادي تضيع لينا شحال؟ غتضيع لينا 20%. يعني بروفيزيون ديال ان هاد لو مونطون غتمشي لينا فيه شحال؟ غتمشي لينا فيه 20%. دونك شحال غتمشي لينا؟ غتمشي لينا 7000 درهم. فوالا 7000 درهم. اما بالنسبه للسليم راه قال لك استيم لا بروفيزيون ا 45%. يعني هاد السليم راه 45% غيديها لينا احتمال. دونك هاد لو مونطون غتمشي فيه 45%. متفقين؟ هذا هو الاحتمال اللي كان عندنا. الوغ نجيو لاجوستمون. لاجوستمون شنو كيقولوا لينا؟ لاجوستمون شنو كيقول لينا؟ كيقول لينا واش هاد البروفيزيون اللي عندك واش غوبريز ولا دوطاسيون؟ واش غديكلاريها غوبريز ولا غديكلاري دوطاسيون؟ امتى كندير انا غوبريز وامتى كندير دوطاسيون؟ الغوبريز هي الى البروفيزيون ديال هاد العام قل من البروفيزيون ديال العام اللي فات، وبالتالي كندير غوبريز ديال ديك لا ديفيرونس بيناتهم، غنرد داكشي اللي فرق بينات البروفيزيون ديال هاد العام والبروفيزيون العام اللي فات. اما لا دوطاسيون راه هي بيرت شارج، دونك هي ملي كيكون لا بروفيزيون ديال هاد العام زايده على لا بروفيزيون ديال العام اللي فات، دونك كنكونستاتي واحد شارج جديده. فوالا هنا بالنسبه لسفيان قلنا هذاك توتالمون انسولفابل، دونك ما عنده لا دوطاسيون لا صافي ما غيخلصناش. جلال في 2015 ما كناش شاكين فيه، ولكن في 2016 ولينا شاكين فيه غيدينا 7000 درهم. دونك الا نقصنا داكشي اللي كان غيدينا في 2015 من داكشي اللي غيدينا في 2016، دونك ما كان غيدينا والو في 2015. صفر ناقص 7000 هي ناقص 7000، وبالتالي دوطاسيون يعني ولا غيدي لينا هاد العام كثر ما غيدي لينا العام اللي فات. العام اللي فات ما كان غيدي لينا والو، هاد العام غيدي لنا 7000، دونك غيدي لينا كثر من اللي كان غيدي لينا العام اللي فات، وبالتالي فهي دوطاسيون. اما سليم العام اللي فات كنا قلنا غيدي لينا 13100، دابا ولا غيدي لينا 12600، وبالتالي نقصات احتمال الخساره معاه. من بعد ما كان غيدينا 13100 ولا غيدي لينا غير 12600، وبالتالي خصني نرد كونطابلومون واحد 500 اللي هي الفرق بيناتهم. فاهمين؟ لان احتمال هاد العام قل من الاحتمال ديال العام اللي فات، وبالتالي عندي بروفيزيون، عندي عفوا غوبريز. فوالا دونك هذا هو الطابلو ديالي. دونك شنو قالوا لي من بعد؟ قال لك باسي او جورنال توت لي زيكريتور دو ريغولاريزاسيون ريلاتيف او كريونس كليون. يعني هاد الناس هادشي اللي كاين في الطابلو ديروا ليا في الجورنال. فوالا بالنسبه لسفيان ريكوفرابل ما كانش دو تو دا ليا فلوس، دونك شنو كنديرو؟ كنجيو ديريكتومون هنا كنديرو واحد كونت شارج اللي هو 6.3 اللي هو سميتو كريونس devenu irrécoverable. كنمشيو ليه 6.5 عفوا، نمشيو 6.5 créance devenue irrécoverable. وهذا 6.585 6.585. علاش؟ لان داك الكريونس راه ولا irrécoverable انسولفابل هاد السيد هذا، دونك ما غنرجعش دوك الفلوس. دونك هادو الفلوس ديولي، ولكن انا نهار ديكلاريتو راه ديكلاريتو بلا تي في ا،
دونك حتى هنا خصني نرد التي ديالي. دونك ايتا تي فاكتوري، لانني انا كنت خلصتها، كنت مصيفطها ليه هو فاكتوري. دونك ايتا تي فاكتوري لا كلاس 4 هي 4455. ايتا تي فاكتوري. فوالا. وهنا شنو غادي ندير؟ غادي ندير كليون سفيان اللي هو لا كلاس 3. دونك كليون 3421. فاهمين؟ دونك هنا غندير لي مونطون. شحال دا ليا؟ هو دا ليا 50000. دونك خصو يخرج من البورتفاي ديالي ب50000. هاد 50000 عفوا 60000 اللي كنت كنتسالو تي سي عندي هنايا، ها هي كنت كنتسالو 60000 تي سي. دونك اور تاكس شحال دا ليا انا؟ دا ليا 50000. وشحال دا ديال التي دا 10000. دونك إلا جمعتيهم غادي تلقاها هي 60000. فاهمين؟ دونك في الليبيلي كندير السورتي ديال كليون سفيان من لاكتيف سيركولون ديالي. نجي للكليون الثاني. الكليون الثاني مالو؟ كان كليان عادي ولا دو تو. كنجي كنديكلاريها. كان كليون عادي يعني من كليون يولي كليون دو تو. دونك كليون دو تو كنجي نقلب عليها. كليون دو تو اللي تيجيو هي 3424 3424. وغادي نجي نخرجو من كليون اللي هو 3421. بشحال غادي نخرجو؟ غيولي دو تو ب 42000 درهم. المونطون كله تي سي 42000 درهم. يعني شك فيه انه يدي داك المبلغ كله، ماشي غيدي ورد ليا التي راه غيديه كله. عاد كنجي كنديكلاري ديك لا دوطاسيون اللي شاك فيها غيديها. شحال لا دوطاسيون عندنا؟ ديال 7000 درهم. دونك دوطاسيون ديكسبلوطاسيون او بروفيزيون. كنجي اون شارج كلاس 6. دونك دوطاسيون ديكسبلوطاسيون de l'actif circulant. Client et compte rattaché, ou là l'actif circulant il y a 6196 6196. شنو غادي نديكلاري هنا؟ بروفيزيون. داليا بروفيزيون كتجي كنقلب عليها كلاس 3. Donc provision pour dépréciation du client et compte rattaché à 3942 3942. متفقين؟ شحال شاك فيه غيدي 7000. دونك هنا عاوتاني 7000. كلشي عندي في الطابلو هنايا. دابا بالنسبة لسليم، سليم كان ديجا دو تو، ولكن هاد المرة غادي نرد الفلوس. كيفاش غنرد الفلوس؟ كنجي هنا كنديكلاري هاد الكونت هذا، كندير ليه كونتر باساسيون اللي هو 3942. وهنا شنو عندي؟ عندي ريبريز كلاس 7.
كنجي كلاس 7 نقلب على ريبريز. دونك هنا reprise sur provision de l'actif circulant اللي هي 7196. شحال ردينا بروفيزيون كانت الريبريز شحال كانت 500. دونك 5000 درهم 500 درهم عفوا 500 درهم. دونك اللي بيلي هنا دوتاسيون دو لا بروفيزيون ديال كليون جلال. هنا كنديرو الريكلاسمون ديال كليون جلال. هنا دوتاسيون ديال كليون جلال. هنا كندير ريبريز ديال داك لو مونطون. فاهمين؟ دونك نمشيو نشوفو واش مازال كاينه شي كاستيون اخرى خاصه بهذا. دونك هادشي اللي عندي. كنتمنى ان الشرح يكون واضح. اللي ما فهمش شي حاجه كما العاده يخلي عليا في كومونتير، يعاود يخدم ليكزارسيس مره وجوج وثلاثه، راه ان شاء الله غادي يفهموا. لان كاينين غير هادشي اللي كيبقى يتعاود. المشكل هو انني ما نفهمش الحالات اللي عندي، اما الا فهمتم راه غنعرف شنو غادي نحط. فاهمين؟ دونك الى فيديو جديد، استودعكم الله.